السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنديرو واحد التمرين من ليكزام 2018-2019 ليكسيرسيس 2 ديال لي نومبر كومبلكس. عندنا واحد دو بوين ا لافيكس ديالها هي دو اي، وعندنا لو بوين بي هي لافيكس ديالها موان زان بليس اي. قالك في الاول دونا ليكسبرسيون دو لا روتاسيون ار دو سونتر ا اي دونغل بسيغ دو، يعني هي الروتاسيون بصفة عامة كنكتب بحال هكايا ار دو زد ليكسبونسيال اي تيتا فاكتور دو زد موان زد زيرو بليس زد زيرو. زد زيرو هي اوميغا، هي مركز الدوران. هي مركز الدوران عندنا هي زد دو ا، هي زد دو ا، وزاوية الدوران هي بيسيغ كاتر. يعني خرج يعني نحسبوها حتى الحد اللي هنا احسن. هاتي الحد اللي هنا هي هادي بلا ما تحسبوها، بلا ما تزيدو حتى لهنايا، احسن تخلوها حتى لهنايا. في السؤال الثاني قالك سوا بي سكوند سيمتري دو بي بارابور à l'axe OX. يعني نخرجو بي سكوند. نرسمو واحد الشكل وهذا الشكل. قالك بي سكوند بي سكوند هي سيمتري بارابور او اكس، يعني بي هي بي هي واحد ناقص اي، يعني السيمتري ديالها بارابور او اكس هي هادي اللي هي فين، يعني إيكغيك كيتغير و إكس كيبقى ثابت. إيكغيك كيتغير و إكس كيبقى ثابت. ومن بعد قالك خرج ليا الترانسلاسيون تي، واحد الترانسلاسيون ترانسلاسيون لو فيكتور بي سكوند. عندنا بي سكوند بي هي موان زان بليس ان موان زان هي ان بليس هي ان بليس ان هي دو زيرو. هادو من جبناهم هما هادو نيت. عندك زد بي اكس ايكالا موان زان، ولهنايا اكس ايكالا موان زان. عندك لهنايا إيكغيك إيكالا ان ديال بي، وعندك لهنايا إيكغيك إيكالا موان زان ديال بي سكوند. هما هادو خرجنا، يعني الفيكتور هي زد بي سكوند بي إيكالا دو إي. يعني تي دو زد إيكالا هي زد بليس زد بي سكوند بي. هي ليكسبرسيون اون جينيرال ديال الترانسلاسيون يعني هي في الاخر تعطيني هادشي. ومن بعد قالك يعطيني ليكسبرسيون دو تي رون ار، يعني تي رون ار، يعني تي رون ار هي كتساوي تي ار دو زد. هي هادي، يعني في هاد ليكسبرسيون اللي خرجت هاد زد هي ار دو زد. هي ار دو زد بليس دو اي. هاد ليكسبرسيون كيقولك بحال هادي دارت الغوطاسيون ديال واحد البوان لهنايا، مثلا ا دارت الغوطاسيون ياك، ومن دار واحد الغوطاسيون، ومن بعد دارت واحد ترانسلاسيون، ومن بعد دارت واحد ترانسلاسيون بواحد الفيكتور، دار واحد ترانسلاسيون. هي هادي الاكسبرسيون، يعني ار دو زد نعوضوها بهادشي اللي خرج لينا قبيله، بهادشي في هاد السؤال الاول. في هاد السؤال اللي خرج لينا هادشي نعوضو هادشي كله، نعوضوه لهنايا، هو هذا اكسبونسيال اي بي فاكتور دو زد موان دو اي بليس دو اي هي هذه الاكسبونسيون، هي تي
دو ار دو زد تي ار دو زد. هي هادي ونخرج هي ليكسبونسيال اي بي سور 4 زد موان دو اي بليس 4 اي. يعني تي ار دو زد يعني هي شحال كتساوي هادي، لازم نخلوها بحال هكايا، نخلوها بحال هكا احسن. نديرو هي نخلوها بحال هكا احسن، بحال هكا احسن، بحال هكا احسن. باش الكيستيون اللي جاي قالك الكيستيون اللي جاي كيستيون 3 قالك دوني ليماج دو بي بارابور ا تي غون ار. يعني غادي تشد تي دو ار دو زد دو بي. ليكسبرسيون هذا غاد زد دو بي لهنايا ليكسبونسيال اي بلس 4 زد دو بي لهنايا زد دو بي اي بلس 4 اي. زد دو بي شحال كتساوي؟ زد دو بي هي موان زان بلس اي موان دو اي بلس اي. يعني شحال كيساوي؟ يعني جوج على جوج. هاد ليكسبونسيال اي بلس 4 هي جذر جوج على جوج زائد اي جذر جوج على جوج ناقص واحد اي ناقص جوج اي هي ناقص اي زائد 4 اي. هادي في هادي وهادي في هادي. on factorise par racine 2 sur 2 شحال يبقى؟ واحد بليس اي. on factorise بموان، on factorise بواحد الموان تولي لهنايا موان، يعني موان racine 2 sur 2 1 بليس اي بليس 4 اي. هي موان sur 2 هادي تولي هي 1 بليس اي التو او كاري زائد 4 اي زائد 4 اي. شحال كتساوي؟ هادي هي موان راسين 2 سيغ 2. هادي اللي درنا ليها هادي او كاري هي موان زان، وهادي او كاري هي صفر. شحال تبقى هي فوا 2 اي بليس 4. إلا خرجنا هادي شحال تساوي؟ هي جوج اي. هادي كلها خرجناها كتساوي جوج اي، يعني جوج اي. وهادي سامبليفي وشحال تبقى هي بقات تي دو ار زد بي كتساوي هي ناقص جذر جوج اي زائد 4 اي. هي هادي ليماج ديال زد بي. هاهي زد بي عندنا يعني هي نعملو ب اي عامل لي 4 موان راسين 2. يعني هادي بوزيتيف، يعني 4 موان راسين 2 هادي بوزيتيف، يعني هادي بوزيتيف يعني 4 موان يعني كتساوي جوج شي حاجة تقريبا مع واحد. هي 4 ناقص راسين 2 كتساوي هي هادي كتساوي هي جوج فاصلة 58. يعني هي الصفر ها واحد ها جوج غتكون لنا تقريبا هي
بي بي بريم، بي بريم. بحال اللي قلتي. بحال قلتي دارت هاد بي في اللي شنو دارت هاد بي، دارت غوطاسيون، ها هي دونك هادشي صحيح. دارت بي شنو دارت غوطاسيون ياك، ها هي الغوطاسيون هو هذا، هي الغوطاسيون، هاد الغوطاسيون هو هاد الغوطاسيون، هي الغوطاسيون واحد الزاوية بسر 4 غوطاسيون. و ا شنو عندنا؟ هي دو اي، هي دو اي، هادي راه 200. و هي دو اي، فين هي دو اي؟ هي دو اي. دارت واحد الغوطاسيون، دارت واحد الغوطاسيون من بي سكوند، ها هي. ومن بعد دارت واحد ترانسلاسيون، يعني دارت واحد ترانسلاسيون يعني بهاد الفيكتور، بي سكوند بي، ها هو الفيكتور بي سكوند بي، ها هو فيكتور بي سكوند بي، هو هذا فيكتور بي سكوند بي، هو هذا بي سكوند بي، هو هذا الفيكتور ياك. وها هو الفيكتور هو هذا، دارت واحد ترانسلاسيون يعني هو هذا الفيكتور اللي كاين، هو ترانسلاسيون. هو هذا اللي كاين لهنايا هو بي سكوند بي، وهذا المفهوم ديال الترانسلاسيون درت حطيتو لهنا، هادشي اللي حطيتو لهنا، يعني هادشي اللي كاين اللي حطيتو لهنايا اللي جيتي تحسبها. ها هي في الاول شنو دارت في الاول؟ روتاسيون سويفون لاكس او اكس، يعني بي سكوند. ها هي روتاسيون. ومن بعد دارت ترانسلاسيون، ولا دارت ترانسلاسيون على فاش دارت ترانسلاسيون على جهة روتاسيون، دارت ترانسلاسيون يعني شدتي هاد بي، هاد بي دارت لي واحد ترانسلاسيون، هو هذا، وهذا الفيكتور دو ترانسلاسيون، وهذا الفيكتور دو ترانسلاسيون هو هذا صافي. هو هذا الفيكتور يعني الروتاسيون هذا حولته لهنايا بزاوية بيسر 4 زائد ترانسلاسيون. ها ترانسلاسيون بهادي هي هادي، هبي هي هادي، يعني بحال حولت هذا بحال هذا تحول لهنايا، تحول اللي جيتي تشوف لهنايا، اش تلقى لهنايا. من يعوض ليكسبرسيون دو بي، هادي شنو هي؟ هي هاد المركز ديال الغوطاسيون، هادي مركز ديال الغوطاسيون. وهادي شنو هي؟ هاد الكاتر ايمي جبناها، هاد الكاتر اي جبناها من هذاك ترانسلاسيون. هاد الكاتر اي كانت هي جوج اي زائد جوج اي، اللي هنايا كاين روتاسيون زائد هذاك المركز ديال الروتاسيون بليس ترانسلاسيون، بحال هكا هي هادي.
يعني الفيكتور بي بي سكون بي زائد المركز شنو هو ديال هادي هي أ، اللي جمعناهم عطاك 4 أ هي هادي. غناناليزيو شوية باش تفهمو. من بعد قالك trouver les similitudes indirectes et ce qui en associe l'origine le point B. نفس الراتراباج نفسه هذيك من كيقول لك associé à l'origine le point B يعني S de Z0 S de Z0 كتساوي Z0 زد بي بحال هكا. هذا في السؤال الرابع. يعني كيقول لك associé à l'origine يعني S de Z0 كتساوي هي زد بي. والاخر باين كيقول لك A le point AB le point A وعندك S de Z B كيساوي لك زد A. عفوا اللي نقلبناهم لهنايا هي هذيك لهنايا بغينا هنايا زد بي عندنا يعني والسيميت انديريك كتب سيغ لا فورم هي ا زد بار بليس بي. حنا باغيين او بي، حنا باغيين نجبدو او بي، يعني غنكملو. يعني هادي شحال هي ا زد زيرو بار قال هي زد بي ا زد بي بار زد بي قال هي زد ا. ونعوضهم يعني ا زد زيرو هي زد بار هي 0 زائد بي زد بي شناهي هادي بار وهادي بار. زد بي عندنا هي موان زه بليس اي، هي موان زه بليس اي. يعني البار ديال هادي هي بليس بي كتساوي هي زد ا هي دو اي. يعني بي كتساوي موان زه بليس اي، وعندك يعني موان يعني ا موان زه موان اي بليس اي موان دو اي. يعني شحال كتساوي نحولو هذا للطرف الاخر تولي هي موان زه طرف تولي بليس وتكون هذه هي موان يعني بليس اي سيغ موان زه. نضربو في المرافق يعني نضربو في المرافق ديال هاد نعملو بواحد موان نضربو في المرافق اي ان بليس اي. مرافق ديال هادي هي نعملو بواحد الموان نعملو بيه نطلعو الفوق اي تولي اي بليس ان. مرافق ديالو هي اي موان تولي هي ان موان اي. مرافق ديال سيغ جوج هي شحال كيساوي يعني بليس هنايا نقلبوها شحال كتساوي هادي هي موان ا كاري بليس اي او كاري او كان في
هذه، وهذه في هذه هي، هذه في هذه هي، هذه في هذه هي واحد، وهذه في هذه هي موان إي، هذه في هذه بليس إي في هي إي أو كاري، والموان هي بليس واحد، وهذه صيغ دو هاك تساوي هي ناقص هذه مشات، هي ناقص جوج، هي واحد، هي ناقص واحد، هي ناقص واحد، يعني كتساوي ناقص واحد، يعني اس دو زيد كتساوي هي ناقص زيد بار زائد بي. هي هذيك الدوران هي بس كتخيل مثلا واحد بوان ام كيلكونك، واحد بوان ام كيلكونك ام زاوية الدوران هي بس كاتخ، ومركز الدوران هوايا هي دو اي، هو لهنا دو اي لافيك ديالو دو اي، يعني تحول هاد ام تحولت بواحد، إلا بغينا نديرو من ام واحد البوان ام تحولت لواحد البوان بي، يعني بي بس كاتخ، ولكن المركز الدوران هو دو اي هو ا. ومن بعد من بعد في السؤال من بعد تحولت لهذه يعني، ومن بعد في السؤال الثاني قال لك حسب لي ترانسلاسيون تاع الواحد بي سكوند، هي لو فيكتور بي سكوند هي هذه. هاد الفيكتور شنو قالوا عاوتاني، بان هاد الفيكتور ادير واحد الغوطاسيون، بحال دير واحد الغوطاسيون. هاد الفيكتور تهز بحال هكا، تحط لهنايا، تحط لهنايا، تحط لهنايا، يعني ادير واحد الغوطاسيون، هي يعني من لهنايا، هي واحد الغوطاسيون ادير من لهنايا، ادير بسر كاتخ الاولى، بسر كاتخ تحول، ادير بسر كاتخ وتزيد واحد بسر كاتخ، تحول لهنايا البي، ياك الترانسلاسيون. ومن بعد غتزيد واحد بسر كاتخ واحدة اخرى باش تحول الأ، يعني هذا كتبقى تحول بشوية، يعني من غدير بسر كاتخ لهنا، بسر كاتخ غدير لهنا، من لهنا فين تولي الفيكتور، فين غيولي هذا، هي تولي لهنا هي بي سكوند بي. انا رسمت لهنايا باش تبان لكم، اما هي تكون لهنا تكون بي سكوند بي. من بعد هذه نزيدو لها بسر كاتخ، نزيدو لها بسر كاتخ تحول الفوق، تزيد تولي بي سكوند، تولي هي بي سكوند هي بي، تولي بي سكوند، تولي بسكوند هي بي، ما غتزيد ليها، هي بسكوند هي بي، ونوفيل بي تولي له، متفقين؟ نوفيل بي تولي سماها، متفقين؟ من بعد نزيدو لها واحد بسر كاتر، هي المفهوم ديالي، يعني بسر كاتر. من غنزيدو لها بسر كاتر اشنو غدير؟ تهز هاد النقطة اللي كاينين لهنا، تحول لهنا، تولي لهنا هي تولي هي بي سكوند، وهاد بي تولي هي بي بريم. الصورة ديالها هو هذا المفهوم،
اللي هضرنا عليه قبل هو هذا. كتبقى غالب بي سور 4 بي سور 4، وهذيك المتجهة بحال كتحول المتجهة ديال الترانسلاسيون بالغوطاسيون، هي هادي بحال كتحول المتجهة بواحد الغوطاسيون. كل مرة كتبقى تزيد بي سور 4 بي سور 4 بي سور 4 حتى كتحولها تمايا.